احكي لي شنو مشكلتك؟ ها تعورت؟ ايه باحة. اي ايه سلامتك، الف سلامه. حبيبي. ايش قد صار لك هنا؟ ها؟ ايش قد صار لك هنا؟ ها 3 ايام. 3 ايام. إيه. وين اهلك؟ بالشعلة. زين هسه انت شو تريد؟ ها؟ شنو مطالبك؟ ها؟ شنو رعاية. ها؟ رعاية. رعاية؟ ايه رعاية ما عندي. ما عندك رعاية. ايه الله اكبر على العراق. تعال محمد. والله يا عمو ما اعرف شو اقول لك. هاي. هذا.